فين الجهاز؟ يلا روح، تعال تعال هون. طبعا يقدر هذا أو بما يشبه غاز الأعصاب، يقدر الصاروخ على حملها، كما تركب برأس الصاروخ. فرجينا شيخ كيف تركب. من عند النظام، من عند النظام لعند النظام، من دهنه سقيله. هو كان بده يضربنا فيهن يعني، بس هلا نحن طورنا له اياهن، زبطناهن على صواريخ محلية الصنع. هاي بس بنفك هاي من هون، هاي عاملينها نحن شرار، بنفكها وبنحطها هيك بدالها. أو في عملية ثانية بتتركب معنا بهذا الشكل. بتتركب ايه؟ بتتركب هون، تحمل راسين، راس متفجر ايدك شوي، ايدك هيك صارت هلا هيك شرار تضربه. الله يجزيك الخير يا اخوي علاء، فكه لا يا اخي ما أنا هو بيبعث لنا اياه هلا. يلا هلا ما وقتها، يلا روح هيك. زيد زيد لتحت، شوف الزر ما هيك. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. افتح الزر، اعمل اي قلع. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. عمل حلقة البطارية مثل بعضها. الله اكبر، الحمد لله. باذن الله هلا صارت فكرة صاروخ عندنا نظامية 100%. هلا نحن باذن الله قادرين نعمل صواريخ بتمشي 30 كيلومتر باذن الله، بعون الله، وبنحسن بنزودها براس متفجر وزنه 10 ان شاء الله باذن الله.